والله نحن يوم نمشي عطبرة دي والله الاطفال نتشوهم نطلعوهم من والله من ديود امهاتهم، نرموه في الوطن، نطلع فوق بالجزم، اطلع في السم الشماليين ده واحد واحد. والله يحرقون انا قتل ولد امي ولد اخوي واخوي ولد امي، والله نطلع دينهم واحد واحد. لما نصل عطبرة دي والله نتشهم زول زول، اي زول والله حي كده نقوم في النار، لاننا قتلوا اهلي دي جت امس قاتلين زول وليله قاتلين زول، والله نطلعوا ميتين، والله نصفوهم زول زول. والله اللي جده اشتغل قبل 75 سنه غفير في الانجليز والله نحن نطارده في بيته، والله والولد لو برضع نرميه في النار. خلوهم يمشوا قسمهم وقسموا امريكا ذاتها، خليه يوروا امريكا الاسلاميه حراميه عرفوهم وانا نعل ابوهم لا ابو الحكم. قبائل اربعه في السودان ده ولا القيامه تجي تاني رئيس في السودان ما بيبقى دنقلاي وشايق وجعلي ومحص. والله اللي لقيناه بحلق فيه ضرب لحد يشندد، لو لقيناه حلق والله نديه طلقه، بس خلي مكتب ولا هنا عاملين ساكت ابد السم يا حرامي يا اخي. شوف فوق كل راس الساعه البترول في دار المسيريه ده، البير في اي راس ساعه بتنتج 12 برميل. البترول ده مين خرج ودوه وين؟ الذهب ده ودوه وين؟ الثروه ده ودوه وين؟ نحن والله حميتي ده عندنا نبي ورسول، والله لو مديت يدك ده على نقطع عليك من هنا. كان كل القبائل دي فشلت، والله نحن الرزيقات والمسيريه والحوازمه نكأت نمر الرسول يبعث والله ما ينتصر. القطط عليك الله شربين المويه البارده هنين الحراميه اللي حواليك دي يجوا يستلوا بلدنا، نحن اتلاوط علينا، نحن سادين لهم الجنوب ده 50 سنه من الله خلقهم. الشمال ده فوق تمرد ما في، اريده بير متمرد، جونجرنج متمرد، كاربونو متمرد، قوانينو متمرد، عندك هنا يعني دريج، عندك عبد الواحد، عندك يعني خليل، ده كل الغرابه ده مظلومين، وهم بعد ده مره خلاص الله سلط عليهم دي كلهم للعبد، بده نهايه دي بدايه نقمدوهم في جهنم. والله نحن يوم نمشي عطبرة دي والله الاطفال نتشوهم نطلعوهم من والله من ديود امهاتهم نرموه في الوطن، نطلع فوق بالجزم، اطلع في السم الشماليين ده واحد واحد، والله يحرقون انا قتل ولد امي ولد اخوي واخوي ولد امي، والله نطلع دينهم واحد واحد. لما نصل عطبرة دي والله نتشهم زول زول، اي زول والله حي كده نقوم في النار، لاننا قتلوا اهلي دي جت امس قاتلين زول وليله قاتلين زول، والله نطلعوا ميتين، والله نصفوهم زول زول. والله اللي جده اشتغل قبل 75 سنه غفير في الانجليز والله نحن نطارده في بيته، والله والولد لو برضع نرميه في النار. خلوهم يمشوا قسمهم وقسموا امريكا ذاتها، خليه يوروا امريكا الاسلاميه حراميه عرفوهم وانا نعل ابوهم لا ابو الحكم.